انظر إلى صحتك. ربما قد اكتشفت مؤخرا أنك مصابا ببعض الأمراض أو لديك بالفعل بعض المشاكل الصحية، أو ربما تعاني من مشكلة زيادة الوزن، أو لديك بالفعل بعض الترهلات والدهون الزائدة. وربما قد تكون أيضا من الأشخاص المصابين بأحد الأمراض المزمنة كمرض السكري أو أمراض القلب أو ارتفاع ضغط الدم أو التهاب الكبد أو الضعف أو العقم أو التهاب وتضخم البروستاتا. وفي الحقيقة يجهل الكثير من الأشخاص أن سبب الإصابة بكل هذه الأمراض هو شيء واحد فقط، وهو موجود بالفعل في كل منزل ويدس في جميع المنتجات التي نتناولها يوميا. ولكن قبل أن نبدأ نريد أن نجمع مليون صلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم، ودعمنا بإعجاب لنستمر بتقديم كل ما هو جديد ومفيد. وإذا كنت قد تناولت السكر الأبيض أو القهوة أو الحلويات والمعجنات أو المشروبات الغازية ومشروبات الطاقة، فأوقف هذا الفيديو للحظة وادعمنا بالضغط على زر الإعجاب، وقم بالاشتراك في القناة وفعل زر الجرس حتى نعرف عدد الأشخاص المهتمين بهذه النوعية من الفيديوهات. مرحبا بكم من جديد. انتبه من هذه الأطعمة التي يتناولها الجميع يوميا، وهي سموم قاتلة تسبب تلف الدماغ وضرر الكبد وتوقف عمل البنكرياس وتتسبب في الإصابة بمرض السكري والإصابة بالضعف وسرطان البروستاتا. ومن أخطر هذه الأطعمة هي السكر الأبيض والدقيق الأبيض والقهوة والحلويات والوجبات الجاهزة والدهون النباتية والمشروبات الغازية ومشروبات الطاقة والكثير من المنتجات الغير صحية الأخرى، والتي قد لا يعلم الكثير من الأشخاص مدى أضرار هذه المنتجات على الصحة، والتي قد تم توثيق أضرارها بالفعل في الآونة الأخيرة. وأثبتت معظم الدراسات الحديثة أن معظم هذه المنتجات هي سببا رئيسيا في تلف خلايا الجسم، وأيضا تعجل من إصابة الجسم بالكثير من الأمراض المزمنة. ومع الأسف أصبحنا نرى الكثير من أنواع الأطعمة الغير صحية منتشرة وبكثرة حولنا، والتي لها أضرار جسيمة على الصحة، والتي لا تؤدي إلى السمنة فحسب، بل إنها قد تسرع من العجز وتجلب الضعف للجسم، والبعض منها يسبب العقم، وأيضا تسبب ظهور الشيخوخة المبكرة لدى الشباب والكثير من الأمراض المختلفة كحدوث أضرار وتلف بالخلايا وظهور الأمراض الصعبة والمفاجئة. فنجد الكثير من الأشخاص الأصحاء بدأ يعاني بعضهم من تليف في الكبد أو الإصابة بالفشل الكلوي أو الإصابة بصداع مستمر والإصابة بتلف للأعصاب أو ظهور آلام شديدة وصعبة في المفاصل والعظام. وحدث عن قائمة تطول من المشكلات الصحية، والتي يعتبر الطعام الذي نتناوله يوميا ركنا مهما من أركان ظهورها. وتناسينا أو نسينا قول الله تعالى: فلينظر الإنسان إلى طعامه. ويعد السكر الأبيض من أكثر المواد المدمرة للصحة، فيحذر الكثير من خبراء التغذية من تناول الأطعمة الغنية بالسكر، لأنها تزيد فرصة حدوث الالتهابات في جسم الإنسان والمشكلات الصحية المختلفة، ومنها التكتلات الدهنية في مناطق معينة بالجسم وخاصة الكبد. ومع الأسف يدس السكر في معظم المواد الغذائية التي يتناولها الناس دون وعي، وعلى رأسها العصائر المعلبة والمشروبات الغازية ومشروبات الطاقة. ويجهل البعض أن العناصر المعلبة لها أضرار كبيرة على الجسم، ويعد كوبا من عصير الفواكه من المشروبات الثابتة على مائدة الفطور لدى الكثير من الأشخاص، الذي يعتقد أنها صحية. لكن من المهم أن تعرف أن كل لتر من العصير يحتوي على نحو 100 جرام من السكر، ومن هنا نتأكد أن العصير لا يزيد من السعرات الحرارية فحسب، بل يسهم في تدمير الخلايا وظهور علامات العجز والتعب، وفقا لتقرير نشرته مجلة فوكس الألمانية. ونأتي الآن للجزء الثاني من مقطعنا، والذي قد يصدم البعض من الأشخاص، فالضرر التالي على صحتك سوف يأتي بعد تناولك لفنجان من القهوة. نعم عزيزي المشاهد، ونحن نعرف أن فنجان القهوة من الأشياء الثابتة خلال اليوم، ورغم أن القهوة من المنبهات الشهيرة، إلا أنها مضرة للبول وتجعل الجسم يفقد نسبة أكبر من السوائل. ولذا فإن من يكثر من تناول القهوة يفقد مع الوقت نسبة كثيرة من السوائل، وذلك يجعل رطوبة الجسم تقل ويتسبب في ظهور عدد من المشكلات الصحية التي قد تتطور شيئا فشيئا. لذلك فإن تناولها في نطاق آمن لن يضر. أما الآن نأتي للضرر الأكبر على الصحة، إنها الحلويات.
لابد أن تعرف عزيزي المشاهد أن القاعدة الثابتة مدى الحياة هي أن المواد الغذائية الغنية بالسكر تتسبب بالالتهابات وبالتأثير على مستويات السكر بالدم، والذي قد يعرضك للإصابة بمرض مزمن يسمى بمرض السكري، الذي يؤثر وبشكل مباشر على عمل البنكرياس ومن ثم على عمل أعضاء الجسم المركزية. ولك أن تتخيل مثلا أن البيتزا على سبيل المثال من المأكولات المشهورة، ولن تكمن خطورة الإكثار من تناول البيتزا في احتوائها على نسبة كبيرة مما يعرف بالدهون التقابلية المضرة، بالإضافة إلى الملح والسكر اللذان يجتمعان في خلطة العجينة، كما أن من أكثر المواد الضارة على الصحة هي الزيوت النباتية. فلك أن تتخيل مثلا البطاطس المقلية، فهذه البطاطس المقلية تحتوي على الدهون وهي غنية بالسعرات الحرارية، وينصح بالابتعاد عنها في المأكولات المقلية لأنها السبب الرئيس للإصابة بأمراض القلب وتسبب انسداد الشرايين وحصول الجلطات القلبية والدماغية. أما الآن سيتوجه حديثنا عن الوجبات الجاهزة. نعم، تلك الوجبات السريعة التي تحتوي بوجه عام على نسبة كبيرة من الزيوت والكربوهيدرات والسكريات والأملاح، والتي قد تتسبب في إصابتك بأمراض القلب والسكري والسرطان. وقد لا تعلم أن كثرة تناول الملح تتسبب في إلحاق الضرر بخلايا الجسم. وإذا كنت تفضل تناول الأطعمة المالحة فينصح هنا باستخدام الملح الصخري أو ملح الهيمالايا الطبيعي، فهو أفضل 1000 مرة من الملح العادي. والآن نأتي إلى أهم سؤال في مقطعنا، وهو ما يدور في أذهان الكثير من المشاهدين الآن: ماذا نفعل إذا كنا نتناول جميع هذه المواد الضارة ولا نريد الإصابة بأي من هذه الأمراض؟ الإجابة بسيطة جدا. كل ما عليك فعله هو مساعدة جسمك لتقوية مناعتك لتحصين نفسك من جميع هذه الأمراض. كيف سوف تفعل ذلك؟ عليك متابعة ما تبقى من هذا الفيديو حتى النهاية لمعرفة ما هي أفضل الوصفات والمواد الغذائية والخضروات التي تدعم صحة المناعة وتحصنك من الإصابة بالعديد من الأمراض. من أهم المواد الطبيعية التي يجب تضمينها للنظام الغذائي لمساعدة جسمك في تقوية المناعة هما الزنجبيل والكركم، إذ يحتوي الزنجبيل على مواد حارة أبرزها الجينجيرول، والتي تعتبر مضادا حيويا طبيعيا للبكتيريا ومهددا للالتهابات، ويساعد كل منهما في معالجة عدوى المعدة والأمعاء. كيف نتناول الزنجبيل؟ عن طريق استخدام الزنجبيل المجفف المنقوع في الماء البارد. الزنجبيل لا يغلى ويفضل نقعه من أجل استخلاص المواد الفعالة لمدة 6 ساعات على الأقل، ومن ثم تناول كوب من ماء الزنجبيل بشكل يومي ولمدة أسبوع متواصل، ويكرر هذا على فترات وبنفس الطريقة. يمكن التناوب بين الزنجبيل والكركم. ثانيا، البصل والثوم، يحتوي كل منهما على مركب الأليسين، وهذا الحمض الأميني يرفع قدرة الجسم على إنتاج الإنزيمات التي تحمي الخلايا من هجمات الجذور الحرة، لأن هذه الجذور تستطيع تدمير الخلايا. كيف نتناول الثوم والبصل؟ يفضل تناول كل من الثوم والبصل نيئا عن طريق المضغ، فتناولك لفص ثوم على الريق أو لحبة بصل صغيرة أو متوسطة الحجم سوف يقي الجسم من الإصابة بالعديد من الأمراض. ثالثا، البروكلي، يعد البروكلي من الأغذية الغنية بفيتامين سي الضروري لعمل جهاز المناعة، وغني بالحديد وحمض الفوليك، وهو أحد فيتامينات بي، وهو ضروري لإنتاج الدم. والبروكلي غني بالسيلينيوم، وهو من أفضل المواد الطبيعية التي تحارب الشوارد الحرة، وينبغي إضافته للنظام الغذائي. كيف نتناول البروكلي؟ يمكنك تناول البروكلي عن طريق صنع سلطة البروكلي، وذلك بإحضار نصف كوب من البصل الأحمر المقطع إلى شرائح، و60 جراما من جبنة الفيتا، 3 أكواب من البروكلي الطازج المقطع إلى زهرات، ملعقتان صغيرتان من حبوب السمسم، وقم بمزج جميع المكونات مع بعضها البعض في إناء فارغ، وأضف إلى المزيج ملعقة من زيت الزيتون، واستمتع بأفضل سلطة صحية ومفيدة تقي الجسم من الإصابة بالعديد من الأمراض. رابعا، الكوسة، تعد الكوسة واحدة من الخضروات التي تحتوي على العديد من الفوائد الصحية اللازمة للجسم. ومن فوائد الكوسة أنها تحافظ على صحة العين وتقي من الإصابة بأمراض القلب. وتعد الكوسة مصدرا لفيتامينات عائلة بي، والتي تساعد على دعم عمليات الأيض في الجسم وتحسينها، وتحسن الصحة العقلية والنفسية، وتعمل على منع التعب والإرهاق. ويساعد تناول الكوسة في السيطرة على السكري ومضاعفات السكري من النوع الثاني. خامسا، القرنفل، يعمل على تقوية اللثة ومسكن موضعي للأسنان، ويمنع الغثيان والقيء، فاتح للشهية، ويسهل القرنفل من عملية الهضم، ويعالج القرنفل آلام الرأس. يحمي القرنفل الجسم من
السموم وينشط القرنفل الذاكرة والجسم، والقرنفل يقوي القلب والكبد والمعدة ويعمل على تقوية الدماغ وإجلاء البلغم، ويعتبر مطهر ومخدر للآلام والقروح ومكافح للسرطان والروماتيزم والسكري والسل. استعمال القرنفل في علاج الضعف عند الرجال. يعمل القرنفل على تطهير وتعقيم المعدة وتخفيف الحمى. يقوي القرنفل عضلات الرحم وينبه التقلصات خلال الولادة، ويستخدم القرنفل كمدر للبول وكذلك خافض لضغط الدم. كيف نتناول القرنفل؟ قم بإحضار 3 أعواد من القرنفل وكوب من الماء الساخن، ومن ثم انقع حبات القرنفل في كوب الماء لمدة 10 دقائق مع تغطية الكوب جيدا، وبعد ذلك انزع الغطاء وأزل حبات القرنفل وضع ملعقة عسل للتحلية، وتناول أفضل مشروب صحي يقوي مناعتك ويقي جسمك من الإصابة والتعرض للعديد من الأمراض. مشاهدينا الكرام، هذا كان كل ما لدينا اليوم. شكرا لكم على المشاهدة وإلى اللقاء.